ومن كرسول الله صلى الله عليه وسلم. عارف رسول الله احتوانا واحنا اموات، وهو ميت وهو حي. وهو ميت محدش صلى على رسول الله صلى الله عليه وسلم، محدش صلى على رسول الله الا واذهب الله همه وحزنه. ورد في الاثر ان شخص رجل كان بيتاجر، وكان مستلف من تاجر بضاعه ب 500 دينار، والمركب وهي بتنقل البضاعه غرقت، فاصبح الراجل مديون 500 دينار. روح البيت، مراته في ايه؟ مفيش اي حاجه. وهو طالع من بيته قبض عليه التاجر، قال له تعالى انا هوديك للقاضي، انا ليه عندي 500 دينار. وهو في بيته ما شكاش لمراته حاجه، لان هو عارف مراته هتعمل ايه، هيشيلها الهم على الفاضي. راح للقاضي، ايها القاضي انا مديون ب 500 دينار للراجل ده، والراجل ده مش معايا وهو عايز فلوسه. القاضي قال له لابد من الالتزام ولا بد من سداد الدين والا هتحبس. هنحبسك. قال له طب احبسني بس بشرط، انا موافق وانا معترف بديني وانا راضي بحكمك، ولكن امهلني فرصه ان انا ارجع لزوجتي وابنائي اطمنهم. من القوامة ان انت تتحمل مسؤولية مراتك واهلك حتى في اقصى حالات المعارك وفي قمة وفي خضم المشاكل، ان انت تفضل فاكرهم. القوامة المسؤولية، فلا يخرجنكم من الجنة فتشقى. قال له امهلني ارجع. قال له لا، انت لو ترجع هتهرب. ايه ضمانتك؟ الراجل قال له ضمانتي رسول الله. الراجل قال له ضمانتي رسول الله. قال فاقشعر جسد القاضي. ضمانة رسول الله ميت، واحتوينا والله احتوينا وهو ميت وهو حي. ضمانتي رسول الله. قال نزل في قلب القاضي ان هو ينظر للتاجر، قال له يعني واحد ضمنته رسول الله تسيبه؟ قال نعم. رسول الله اذا شفع خلاص الموضوع انتهى. فرجع الراجل لمراته، رجع لبيته على انه يعود تاني يوم للقاضي عشان يسجن. الست قالت له في ايه؟ قال لها والله الامر كذا كذا ومديونين وانا رجعت اشوفكم. طب سابوك ليه؟ سابوك ازاي؟ قال لهم سابوني لما قلت لهم ان ضمنت رسول الله. شوف الست اللي اتعلمت ازاي تحتوي جوزها. قالت له اذا كان رسول الله ضمنك واخرجك فان شاء الله يفك كربك، نعمل ايه؟ قالت له صلي على رسول الله. قال فجلس الرجل وزوجته ما لطمتش، ما شجتش الهدوم، ما قالتش اي حاجه، احتوته. جلست هي وهو يصلوا على رسول الله، حتى من كتر صلاته على رسول الله نام. فلما نام شاف مين؟ شاف رسول الله صلى الله عليه وسلم. قرر رسول الله ان يزوره. رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بعد ما سلم عليه قال له اذهب الى الوالي في المكان الفلاني وأخبره أن الرسول يقرئك السلام ويخبرك أن تسد ديني. الراجل قال له يعني أي حد يروح للوالي يقول له الكلام ده، يقول له يديله فلوس؟ قال له روح له وأما العلامة، واديله علامة وقول له علامتك وأنا معايا أمارة من رسول الله إنك يا والي كل يوم بتصلي على رسول الله 1000 صلاة إلا امبارح ما صليتش عليه، وبشره إن الصلاة وصلت وكتبت كاملة. فطلع الراجل متهلل، رسول الله احتواه وذهب ليه. طلع الراجل متهلل لمين؟ للوالي. قال له أيها الوالي إن رسول الله يقرئك السلام. قال فانتفض الوالي. رسول الله يقرئني أنا السلام؟ رسول الله يعرفني أنا باسمي؟ قال له نعم، يقرئك السلام ويأمرك إنك تسد عني ديني. قال وما علامتك؟ قال علامتك أنك كل يوم تصلي على رسول الله 1000 مرة إلا أمس فقد نمت ونسيت أن تصلي على رسول الله، فإن رسول الله يعلمك أن صلاتك بلغت كاملة وصلت كاملة. قال فبكى واداله 500 دينار المديونية ومعهم 2000 دينار وذهب رجل للقاضي. دخل للقاضي أنا معايا الفلوس. قال له اصبر، خد 1000 دينار اهم، لما يجي التاجر يديله 500 وليك 500. قال فببركتك وبفضل ضمانتي لك لما توسط لك رسول الله رأيت رسول الله في المنام. رسول الله احتوى كل الناس. التاجر دخل قال لقد عفوت عن ديني، فببركة ان انا وثقت فيك وفي ضمانة رسول الله فببركتك رأيت رسول الله. الرسول صلى الله عليه وسلم لم يتخلى عنا ابدا. ده اجمل احتواء